الان يجي يدافع على تبون ويجي يدافع على الجزائر الجديده. هنا عدينها الجزائر الجديده، هاي نكثر على جدها الحلوب بالحلوف. الجزائر الجديدة اللي فيها نصابين، محتالين، خداعين، كذابين، مثل هذا اللي كلا مع الناس الكل وما قدرش يبني دار، ما قدرش يتزوج ويدير دار كيما الرجال. هذا يدافع الجزائر الجديدة. هنا عدينها جزائر جديدة ودينها دولة اللي يدافعوا عليها طيط طيط. الدولة اللي يدافعوا عليها قوس قزح وطيط طيط، أنا نكفر بها، ماني جزائري، بطلت نعدين الجزائر. إذا كان هذه الجزائر تاعكم الجديدة يا تبون ويا القيادة العسكرية والمدنية ويا أولاد خيرة ويا أولاد فطوم، أنا نكافر بربكم انتم ورب الجزائر تاعكم. على الأقل شوفوا رجال يدافعوا عليكم، ما تشوفوش طيط طيط يدافعوا عليكم. شوفوا رجال، رجال فعولة، ما تشوفوش طيط طيط قوس قزح يدافعوا عليكم ويدافعوا الجزائر. تخلوا طيط طيط يدافعوا عليكم، طاحت بكم لهذه الدرجة. تخلوا المرتزقة اللي عندنا ملفات عليهم بالنصب والاحتيال والابتزاز يسيروا شؤون الدولة. ربي يوكيلكم، ربي يوكيلكم في الجزائر اللي ضاعت وضيعتوها، ربي يوكيلكم، اقسم بالله.